السلام عليكم. بالنسبه للموديل ديال لا كوتاسيون فونكسيونيل، نحاول نشوفوا واحد دو زيكزارسيس، اكزرسيس 3 اي اكزرسيس 4. نحاول نشوفوا هاد لي زيكزارسيس ونحاول نديرو لهم لا كوريكسيون ديالهم. الكيسيون هي تراسي لا شين دو كود ريلاتيف ا لا كونديسيون فونكسيونيل دي. عندي هنايا واحد لو جو، واحد كونديسيون فونكسيونيل، وانا عندي هاد لي بيس. السؤال هو خصني نطراسي لا شين دو كود. هنا خصني باش غنطراسيها خصني ندير هاد لي زيكواسيون، يعني نحسب دي ماكس و دي مين، ونشوف تاني اشنو طالبين ليا في هنايا بالنسبه لهاد لا كيسيون. قالك اون سويت اوبتونير دي كي سوا كومبري entre 0,5 et 1,5. بغينا دي يكون محصور ما بين 0,5 و 1.5. faire les calculs nécessaires pour vérifier si cette condition sera respectée. خصني ندير الكالكول ونشوف واش فعلا هاد لو جو محصور ما بين 0,5 et 1,5. من بعد خصني ندير واحد الكونكلوزيون. نشوفوا لا كوريكسيون. هنايا غنحاولوا نطراسيو هاد لا شين دو كود ديالنا. اول حاجه قلنا بالنسبه لو جو محصور ما بين هاد ولا هاد الكود كونديسيون محصوره، هو ستان جو محصور ما بين هاد لا بيس اللي بالخضر اللي هي لا بيس نيميرو 2 اي لا بيس اللي بالزرق اللي هي لا بيس نيميرو 8. هنا نقدر ندير هاد ثاني نديفيني هاد لي سيرفاس دو كونتاكت. هنا مثلا هاد هنايا عندي ما بين لا بيس 5 اي لا بيس 2، هنا عندي جوست لا بيس 2، هنا عندي لا بيس 8، وهنا عندي 5 او 8. باش غنطراسي هاد لا شين دو كود نتبع ديما الغايل، غنطالق ديما من هاد النقطه وغنشوف شنو هي لا بيس اللي عندي لا بيس نيميرو 2، نشوف شنو هي لا كود بوسيبل ديال لا بيس نيميرو 2. غنحبس هنا، هذه هي دي جوج، وغندير مثلا غنسميها دي جوج. غنشوف واش نقدر نكمل هنا ولا غنقدر نسد لا كود. الا كملت هنا ما غنقدرش نسد لا كود، سي با بوسيبل. خصني نرجع، وهنا باش غنرجع غنشوف واش غنرجع. الا رجعت نقدر نسد لا كود، لا، حيت الا رجعت لهاد النقطه هنا ما عنديش لا بيس نيميرو 5، ما عنديش هاد لا كود. الا حبست هنا بيس نيميرو 5 ما عنديش هاد لا كود، خصني اوبليجي نحبس في هاد النقطه حيت هي لا كود اللي عندي انا من هنا حتى هنا. هي اللي درت دابا. وباش غادي نسد بيان سور غنسد بهاد لا كود ديال بيس نيميرو 8، هاد لا كود هادي. هنا اول حاجه راه ما هضرناش على، قلنا لوبجيكتيف ديال لو جو هو باش ما يبقاش ان فروتمون اونطر لا بيس 2 و لا بيس 8. مثلا بحال شي بيال خص تكون عندها واحد الموفمون مثلا دو روتاسيون، خص يبقى ضروري عندي واحد لو جو هنا. غنحسبوا دابا دي ماكس و دي مين. نلاحظ بان دي 5 و دي عندهم نفس الاتجاه، غيكون عندهم نفس الاشاره. عندي دي 5 ماكس، عندي قلنا دي 5 ماكس، وهنا غتبقى عندي نفس الاشاره دي 5 مين، في حين عندي دي جوج مع دي 8 عندهم اتجاه معاكس. داكشي علاش غندير هنا ناقص وغادي يعوض ما عندي هنا ماكس غتولي عندي المين. هادي هي ليكواسيون اللي عندي. شوف دابا لا كيسيون نيميرو 2. هنا كندوز لابليكاسيون نيميريك. هنا عندي هادو هما لي كود ديال لي بيس ديالي، كل بيس عندها الكود ديالها. هنا كنعوض، يسوفي باش انني نعوض. لقيت بان الدي ماكس كتساوي 1.5 ملم، دي مين 0.6 ملم. هذا يعني كنستنتج بان الدي خصها تكون صغر من 1.5 ملم وكبر من 0.06. هذا راه داخل ليا في الانترفال ديال انها خص تكون كبر من 0.5 وصغر من 1.5. بيسك هذه كبر من 0.6 راه اوتوماتيكمون يعني غتكون كبر من 0.5. داخله ليا في الانترفال. هادشي علاش كنقول لي فالور فولو نو سون با ديباسي، ما ديباسيتش هاد لي فالور. لا كونديسيون اي ريسبكتي. ندوز دابا ليكزارسيس نيميرو 2. عندي ليكزارسيس 4 قالك ثاني لي ميم كيسيون تراسي لا شين دو كود ريلاتيف على كونديسيون فونكسيونيل ا. عندي هاد لا كونديسيون فونكسيونيل ديال عندي واحد الغونديل هنايا، وعندي هنايا ثاني بيال، وعندي هاد الفيس، وعندي هاد السيبور.
دونك عندي هنا واحد كود كونديسيون لي ميم كيسيون غنحسب ا ماكس و ا مين ندير ليكواسيون ونشوف تاني كيسيون دو اش طالبين مني. Donc, on souhaite calculer la cote et les écarts de la pièce 4 pour que le jeu A soit compris entre 0,5 et 0,25. يعني هنا المطلوب هو أنني بغيت نحسب هاد الرونديل نعرف ليها لي كوت ديالها. مفهوم؟ خصني نحدد الكوت ديال الغونديل شحال هما عاطيني ديجا لو جو وانا خصني نستنتج الكود ديال الغونديل. دونك شوفوا هنا لا سوليسيون. دونك عندي لو جو هو هذا، عندي لو جو ما بين لا بيس نيميرو 4 وما بين لا بيس نيميرو 3. شوف تاني لي سيرفاس هنا دو كونتاكت، هنا عندي ما بين 10 و 4، هنا عندي تاني هاد 4، هنا غادي 3، وهنا سوا عندي 3 و 6، يعني الكونتاكت ما بين 3 و 6، وبلا ما بين 10 و 6. يعني عندي نقدر هنا ندير يعني عندي لي دو كا. دونك نبدا قلنا بالنسبه لاشين دو كود ديما غنطالق من هاد النقطه هادي وغنشوف لا بيس اللي عندي هي لا بيس نيميرو 4. دونك اوتوماتيكمون غندير لا بيس لا فليش وغنوميها ا4. غنشوف تاني واش نقدر نمشي ولا نرجع ولا نسد لاكوت. نشوف الا بغيت نسد لاكوت خصني نرجع لهاد النقطه، وهاد النقطه قلنا ما عنديش هنايا شي بياس. دونك اوتوماتيكمون خصني نمشي حتى نوصل لهنا باش نعطي هاد لا بياس 10 مفهوم ا 10. دونك من بعد غنشوف واش نقدر نزيد، حيت الا زدت اش غنلقى غير 6 وما غنلقاش شي بياس اخرى اللي غنرجع بها. دونك هادي سي با بوسيبل. دونك هنا اش غادي ندير، غنحاول نرجع، وباش غادي نرجع غنلقى بان البياس اللي غنرجع بها هي 3. دونك ا3. وهنا راه كنشوف بانني سديت صافي، سديت لاشين دو كود ديالي. دونك هاد لاشين دو كود مكونه من 3 بياس اللي هما ا4 ا3 و ا10. هنا محتاجيتش كاع لا بياس نيميرو 6. مفهوم؟ ونفس الطريقه هنا غنشوفوا كيفاش طراسينا درنا لي زيكواسيون ديالنا ا ماكس ا10 ناقص ا4 ا10 ماكس ناقص ا4 مين ناقص ا3 مين، حيت البياسه ولا ا10 مع ا عندهم نفس الاتجاه. وهنا لا ميم شوز ا مين كتساوي ا10 مين ناقص ا4 ماكس ناقص ا3 ماكس. شوفوا لا كيسيون الجايه هو اننا خصنا نحسبوا هاد لا كوت ديال الغونديل. دونك يسوفي باش نعوض. دونك ندير العلاقه وغادي ندير ا ماكس كتساوي ا10 ماكس ناقص ا4 مين ناقص ا3 مين. انا بغيت هادي دونك هي اللي غنخرجها هنا، غتعطيني هي هادي ناقص تساوي هادي ناقص ا، غتبقى ليا ناقص ا ماكس هنايا صافي. وغادي نعوض ندير التعويض غنلقى بان ا4 مين كتساوي 3.9 مليمتر. نفس الطريقه هنا تاني ا مين كتساوي ليا هاد العلاقه. انا باغي نخرج ا4 ماكس. دونك ا4 ماكس كتساوي ا10 مين ناقص ا3 ماكس ناقص ا مين. غنعوض غنلقى بان ا4 ماكس كتساوي 3.95. اذا ا4 مين كتساوي 3.9 و ا4 ماكس كتساوي 3.95 ملم. دونك الا بغيت نكتبها على شكل كوت يعني طوليرونسي على شكل هاد الكتابه هادي، دونك نقدر ناخذ مثلا 4. غير هنا راه كاين واحد الخطا هنا، بحال خصنا نقلبوهم. هنا غتولي ناقص 0.05 وهنا ناقص 0.1. مفهوم؟ ديما كندير الكوس ماكس هي الفوقانيه والكوس مين هي التحتانيه. مفهوم؟ دونك ناقص 0.05 ناقص 0.1. دونك هذا هو، هذه هي لا كوريكسيون ديال لي دو زيكزارسيس ديالنا.